عم بتشوفوا انه في شيوخ كيف عم تطلع فيديوهات لايفات عم بيستهزئوا بالمسيح، عم بيستهزئوا انه نحن منآمن بإله حي مثل زمان، ما تغير شيء. خبرنا يسوع المسيح رح يجي كتير ناس كذبة، رح يجي كتير ناس رح يضطهدوكم. كرمال هيك ما تكونوا ضعيفين بالإيمان باتجاه الرب يسوع المسيح، ما تكونوا ضعيفين. هول الناس تغلبوا عليهم، هول الناس هن فكرهم فكر شيطان. مين بيستهزئ انت بفكرك؟ مين ما بيحب المسيح؟ الشيطان ما بيحب المسيح. فكر الشيطاني اللي مدموج فيه هو واللي مغسل دماغه هو اللي ما بيحب المسيح. نحن ما فينا نقول لحدا شيء، مش إذا بتكون شيخ شو ما كنت تكون، نحن منصلي لك خيي لحتى الرب يفتح مش بس عينك، يفتح عقلك لحتى تلاقي طريق الحق والحياة. لأنه صدقني ما حدا بده ينفعك، ما حدا رح ينفعك، وما حدا رح يخلصك، وما حدا بده يغفر لك ويسامحك غير الرب يسوع المسيح. كرمال هيك قد ما استهزأتوا، قد ما اضطهدتوا، نحن رح نضل مسيحيين ونآمن بإله حي إلى أبد الآبدين، يسوع المسيح مخلص البشرية، إن شئتم أم أبيتم. بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين.